ورجع عشان نلاقون هو. راك تشوف اخويا لا نجي سكدوها بركو عنده واحد عنده 5 سنين ونص لا بوبان لهنا الكروات راهم مقصرين باه يبداو يخدموا فيه. الناس راهي قاعدة ما تخدمش. راك تشوف قصده بلاك كل شيء تاع السعيد حكمت. المؤسسة العمومية للصحة الجوارية عيادة متعددة الخدمات وهي ما تخدم حتى خدمة. لا عندها 5 سنين كورونا وهي ما تخدم حتى خدمة. دركا شوف هذوك الناس الشعب راهم ما بغاوش يخدموا. السلام عليكم. 5 سنين البوطو راكم كاهم راك تشوف كيف كسروا العساس بعد مسؤول. البيبان راهم راحوا الكروات.